السيدات والسادة، السلام عليكم زملائي الأعزاء. احنا هنتناول النهارده جريمة يعني تهم المجتمع وتهم الناس كلها وتهم المحامين، وهي جريمة التحرش. قانون 306 تم تعديل مواد قانون العقوبات، المادة 306 ألف والمادة 306 باء على أساس تجديد العقوبة في جريمة التحرش. والمشرع المصري لجأ لهذا الموضوع من أجل أن الضجة الإعلامية اللي صاحبت بعض الوقائع اللي خاصة بالتحرش، وكمان أني نقول بحق أن لجنة المرأة أو بمعنى صح المجلس القومي للمرأة كان له دافع كبير في تعديل هذا القانون. التعديل بدل ما كان بيتكلم عن الحبس أصبح بيتكلم على السجن، بدل ما كان بيتكلم على عقوبة كانت بتوصل غرامة أو حبس بسيط أصبح بيتكلم على السجن المشدد اللي بيوصل ل7 سنوات. وده طبعا هنتناوله من ناحيتين فيها توازن. الناحية الأولى هي حقوق المجني عليها أو المجني عليه، وحقوق المتهم كمان ده له حقوق ومفروض له ضمانات. فأنت أستاذ نور عمرو فؤاد معانا في الحلقة ديت، وهيبقى في حوار كده ما بيننا وبين بعض في مسألة ضمانات. هل أنت شايف بأن بالفعل الدليل الجنائي فهذه النوعيات من الجرائم بيكون بالسهل ان هو تصل اليه النيابه العامه او المحكمه؟ والله يا حضرتك استاذ ناصر، احنا بنتكلم عن جريمه عامه نتيجه الاوضاع السيئه في الفتره اللي فاتت في المجتمع، اللي ظهر منه خلل في الوضع الاخلاقي في المجتمع المصري كله، خلق نوع من الشرخ في الموضوع ده. كان لابد ان المشرع المصري يتدخل في الشيء ده او في الجريمه دي، ان هو يعالجها ويشدد العقوبه عليها، ان تصبح ان هي رادعه زي ما حضرتك اتفضلت وقلت ان ذكر ورد في الماده 306 مقرر به ان بتوصل العقوبه لحد 7 سنين. بالظبط 7 سنين في الحالات اللي بيكون فيها للجاني سلطة على المجني عليه. بمعنى ايه سلطة؟ يعني واحدة خادمة عندك في البيت انت ليك سلطة عليها، موظفة عندك في مكتبك او في شركتك انت ليك سلطة عليها، ابنك او بنتك ده كمان انت ليك سلطة عليها، السائق بتاعك اللي موجود معاك في عربيتك انت ليك سلطة عليه. ما هو التحرش مش لازم يكون واقع على انثى، ما ممكن يكون واقع على طفل، ممكن يكون واقع على رجل كمان. مظبوط طبعا. فانت شايف ان من السهوله بمكان الحصول على دليل. يعني مثلا على سبيل المثال انا النهارده ركبت اسانسير لقيت فيه واحده واصبحنا انا وهي بس موجودين في الاسانسير، سواء طالع الاسانسير ده او نازل. طلعت قالت لك ان فلان ده لمس حته من جسمي او قال لي كلمه فيها ايحاءات جنسيه. ما مدى الضمانه اللي من الممكن ان يكون المجني عليه او الجاني او ما نسبت اليه ارتكاب هذه الواقعه يقول لك لا انا يعني هذا بلاغ كيفي؟ ايه هي الضمانات؟ ماذا كان على المشرع ان يستكمل هذا التعديل الوارد في الماده 306 الف 306 عشان يشدد ده؟ يعني مثلا هل كان المفروض على المشرع ان يوجه الدوله الى ان يكون هناك كاميرات في اماكن عامه في كل مكان؟ هل هناك ضمانات
كما كانت للمجني عليها من الممكن ان تكون للجاني؟ وجهة نظرك ايه في الموضوع ده؟ لان انا حاسس ان في قصور. انا شايف ان زي ما المشرع كان قال ان في حالات ارتكاب جريمه التحرش، زي مثلا حضرتك تفضلت، وكمان زود حته الرسائل الالكترونيه وما الى ذلك من رسائل نصيه حتى ومكالمات هاتفيه. ده اثباتها بالسهل. دي اثباتها سهل جدا، لان دي من خلال تليفون لتليفون. بالظبط، مجرد ما هنعمل سكرين شوت وهنقدمها الموضوع. بالظبط. انما لو واحده عندك انت مثلا واحده عندك في البيت جت تشتغل اي عمل من الاعمال، مساعده للمنزل، واستولت على حاجه مثلا، خدت فلوس موجوده، جيت تواجهها فقالت ده تم التحرش. بالظبط. تمام. ضمانات ده ايه؟ هو زي المشرع كان لازم يتدخل ان هو يقول في الحالات اللي يصعب فيها مشاهده الجريمه، او مثلا ما فيش كاميرات مراقبه في الاماكن، لان طبعا عمر ما هيبقى في اماكن كاميرات في كل الاماكن اللي بيتم فيها، خاصه ان الجريمه دي بقى عددها كبير جدا. بالظبط. وبقت شائعه قوي. وانا حاسس ان المشرع لما قام بهذا التجديد، هو قام بالتجديد ده للجرائم اللي بتتم في الطريق العام والمواصلات العامه والاماكن العامه. ده سهل ان الحصول فيه على شهود، وسهل انك انت يتم اثباته. كان لازم يحط حالات المشرع ان وضوابط معينه، ان اقول ان في الحالات اللي مثل الحالات اللي احنا قلناها لازم يكون في شروط او ضوابط معينه. الا بقى لو المشرع زي ما هو نص عليه في الماده 306 الف 306 ب بعد التعديل الاخير، نعم، هو كده احنا بنستند للقواعد العامه بقى للقانون. يعني انت عاوز تقول ان كان من المفروض ان يبقى على الجرائم اللي هي نقول ان شبيهه بجرائم التحرش، زي مثلا هتك العرض والاغتصاب، وان يحذو حذو المشرع الاماراتي زي ما نص في الماده 359 في قانون العقوبات الاماراتي، واتكلم قال التحرش اللفظي والتحرش بالتلميح، حتى ان هو قال لك ان النظره الطويله بتعتبر تحرش، الكتابه رقم التليفون على ورقه وتسليمها للمجني عليه او المجني عليها، ده في حد ذات تحرش، ولكنه لم يشدد العقوبه. بالظبط. هو قصر العقوبه على غرامه وسنه بحدها الاقصى، وبعد كده استكمل في المواد اللي بعد كده اللي هي خاصه بقى بالاغتصاب وهتك العرض والمسائل بالشكل دوت. وطبعا اللي اقل من السن بيعتبر فيه اكراه. فالتوسع في القانون المصري، انا من وجهه نظري ان هو ما عالجش المشكله. انا من وجهه نظري انه عالج المشكله من جانب وتركها من جانب اخر. فهل لو كان القانون المصري قصر مسألة التحرش على عقوبة بسيطة، ولكنه أورد ضمانات في العقوبة الكبيرة هي 7 سنوات، هذا الكلام كان يستقيم ولا لا؟ هو في الجرائم الظاهرية يستقيم، اما في الجرائم في الاماكن الخاصه يصعب اثباتها. يعني انا مثلا على سبيل المثال من خبرتي في قضايا اشتغلتها قدام محاكم الجنايات في اغتصاب وكلام من ده، حتى ان اثبات جريمه الاغتصاب في حد ذاتها هي من الصعوبه في مكان، يعني خصوصا اذا كان المجني عليه هو شخص واحد. واحنا بعد ابحاث، ومن وجهه نظري بعد ابحاث طويله بطنيه، لا يمكن باي حال من الاحوال ان واحد بس يغتصب واحده، يعني واحد مفرد يغتصب واحده وهي مدركه وفي حالتها الطبيعيه، الا اذا كان في موافقه ضمنيه منها. انما يستطيع منفردا ان يغتصبها بالاكراه،
انا من وجهه نظري ان اغلبيه هذه الابحاث وصلت ان هذا يكاد يكون يصل الى حد المستحيل. وأنا عشان كده بقول لحضرتك هو في نفس الوقت في الأماكن اللي ما فيهاش كاميرات مراقبة أو ما فيها أو بعيدة عن أعين الناس زي الأماكن الخاصة، أنا شايف إن يصعب إثبات الجريمة. وفتحت باب يعني حتى كبير ولو جدا الكيدية. للبلاغات الكيديه. حتى لو البلاغات الكيدية مظبوط طبعا، بس حتى البلاغات الكيدية هو صعب إثباتها، لأن ببساطة إن افترضنا مثلا سكرتيرة بتتهم مديرها في الشغل مثلا بإن هو حاول التحرش بيها أو تحرش بيها وقدمت فيه بلاغ. طيب لما هتكون واقفة قدام النيابة أو واقفة قدام القاضي سيكون المدير ده بناء على إيه؟ ولا المجني عليه دوت تحت التحقيقات، وممكن ان يتم حبسه احتياطيا لحين لما تثبت التحقيقات بكيديه هذا البلاغ. مسألة خطيرة جدا جدا، خصوصا ان هي من الجرائم اللي هي مس بالشرف والسمعة، وان ده لو تقدم لاي عمل او لاي دراسات او اي حاجه لن يقبل، لان سبق واتحط على السيستم بتاع الكمبيوتر ان هو اتهم حتى بلا حكم، اتهم في جريمه مثل ده. طبعا احنا عندنا حلقات يعني هتبقى موسعه بشرح موسع قضايا عمليه احنا اشتغلنا فيها قبل كده، هنقولها لكم وهنقول لكم تفاصيلها طبعا بدون ذكر اسماء لان دوت من سريه المعلومات، على اساس ان احنا عاوزين نفتح هذا الملف بشيء من العمق واللي لم يتناوله الاعلام المصري حينما تصدى لمثل هذه الجرائم. شكرا جزيلا وحتى نلقاكم.